بغيتي تكون الاول في نتائج البحث على جوجل ولكن ما عرفش منين تبدا، le SEO يقدر يرفع عدد الزوار ديالك في le site ديالك بشكل كبير. ولكن شنو هو ال SEO وكيفاش كيخدم؟ انا اميمة، خبيرة في ال marketing digital، التسويق الرقمي، وانا هنايا باش نعاونك تزيد ب le site ديالك القدام ويولي الاول sur جوجل. الا كنتي مهتم بالتسويق الرقمي ما تنساش تابونا وفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو جديد. شنو هو le SEO؟ Le SEO كيعاونك باش انك تطلع le site ديالك في المراتب الاولى في مواقع البحث بحال جوجل. الفرق بينه وبين الاعلانات المدفوعه انه كيجيب لك الزوار فابور وعلى المدى الطويل. مثلا عندك محل ديال الحلويات وشي واحد طابا في جوجل احسن كيكة بالشوكولات حدايا قريبه مني. الا كان ال site ديالك محسن وجيد جدا في ال SEO غادي يطلع من الاوائل. ولكن كيفاش جوجل كيعرف شكون خاصو يكون في المقدمه؟ جوجل كيختار بناء على ثلاثة ديال les critères. Le SEO التقني، ال site web ديالك خاصو يكون خفيف كيف كنقولوا، وخاصو يكون موالم للتليفون اللي كنقولوا عليه responsive، وبنيه الموقع خاصها تكون مزيانه. Le SEO الداخلي، خاصك تستعمل واحد الكلمات اللي كنسميوهم les mots clés. كيفاش دير لهم باش يولي عندك les mots clés؟ باش منين تخرج هاد les mots clés كتقدر تمشي تقلب عليهم في جوجل keyword، pardon، جوجل Keyword Planner ولا SEMrush. خاصك تكتب عناوين مهمة اللي كيجذبوا الانتباه من الدقة الاولى. SEO الخارجي، خاص يكون عندك روابط خارجيه. شنو هي روابط خارجيه؟ هي مثلا le lien ديالك يطلع في شي site واحد اخر اللي هذاك ال site يكون طالع مزيان في جوجل. ولا مثلا قررتي انك تخدم مع شي واحد عنده un blog، blogueur، تخدم معاه تيدير لك le lien ديالك في ال site ديالو. هادو كاملين كيتسموا des backlinks. Social media، تقدر عاوتاني تبارطاجي les contenus ديالك في ال social media و le lien ديال ال site ديالك في ال social media، وهذا حتى هو كيتعتبر backlinks. مثلا الا بحثتي في جوجل على شي حاجه، طبعا les sites اللي كيكونوا، المواقع اللي كيكونوا هما اللي كيخرجوا هما الاولين، هادوك مواقع ال SEO ديالهم واعر بزاف واستراتيجيه اللي متبعينها ديال ال SEO ناجحه. حتى انت الا تبعتي هادشي اللي قلت لك ال site ديالك غادي تا هو يطلع في جوجل. زوار مجانيين، ال SEO كيجيب لك زوار حتى لل site web ديالك، الموقع ديالك، بلا ما تخلص حتى فرانك. نسبه التحويل اعلى، ال conversion كتر، حيتاش الناس كيثيقوا بزاف في الاول حاجة اللي كتطلع لهم في جوجل. استهداف دقيق، كتوصل للناس اللي مهتمين بالخدمة ديالك ولا بال produit ديالك directement. نمو مستمر، كل ما تزادت la place ديالك، البلاصة ديالك كل ما طلعات في جوجل، كل ما المبيعات ديالك تا هما تزادوا. اليوم اي business ما عندوش الحضور في جوجل ولا الا ما كاينش في ال page الاولى في جوجل بحال ما كاينش. عرفتي كيفاش ال SEO كيخدم؟ الا بغيتي مزيد من النصائح ما تنساش دير ليا واحد ال like، واحد j'aime، وتشترك في القناه، وقول لي في التعليقات علاش ال site ديالك ما بينش في جوجل.